السلام عليكم. كنا كنخدموا تحت الامارة ديال الملك، الله الوطن الملك كامل. شكون اللي ما كيخدمش تحت هذا الشعار؟ الله، راه عندنا عقيدة واحدة كمسلمين ما كنهضروش عليها، ولكن الوطن راه فينا في الذات، عطيناه من لحمنا. والملك فين راك؟ اين الملك؟ اين الملك؟ ناعس. حالة استفهام. ناعس ياك. الشيخات كتعرفهم كلهم، عطيهم لاكريمات باطمه وما جاورها. كاين فيكم دابا، كاينين بحالنا بحالكم، مع فائق الاحترام لكم كاملين، مع فائق الاحترامات لكم كلكم كأمن، حيت نتوما ضحايا بحالنا بحالكم، كنخدموا شعار واحد. الا كنت كنطالب الملك فين راه، عندي la décision royale، ما سالينيش فيها العثماني ولا وزير الاول ولا وزير الاتصالات. انا النهار دخلت ب la décision royale، النهار خرجت ب la décision royale. انا لا اتكلم عليه كملك البلاد، ولكن اتكلم عليه ك chef service ديالي. كقائد الاعلى. هو اللي كان خدام، هو اللي كنت خدام معاه ك chef service. وقع لي المشكل معاه، نهار خرجت ما خرجتش في la décision فيه العثماني، فيه الملك. اين الملك؟ اين الملك؟ ايرضيك ما نعيشه؟ واش كيرضيك هادشي اللي كنعيشو؟ تخيل اننا مواطنين. الملك امام القياده. مواطنين، وزيدكم هذه، مواطنين ولا نمتلك شبر في هذا الوطن، والوجود ديالنا في هذه البلاد كنخلصوه كرا، كنخلصوه ماء، كنخلصوه ضوء كضرائب. ولينا كيهضر على الوطن، كتهضروا عليه بالفم، ولكن حنا كنهضروا عليه كجسد وكروح. تركيبتنا بحالنا بحالكم بشر، ولكن علاش تقهرنا حنا وبقينا بالجوع وشربنا الماء وشربنا البول وتكرفسنا؟ وكاين اللي جاب لها رجل وكاين اللي جاب لها les parties ديالو، كاين اللي رجع من ديك البلاد بلا les parties ديالو. ذنوبو على من؟ واحد فيهم. انا محيد لي قال واحد. محيدين ليه جوج قلوات، كاين اللي محيدين ليه جوج. لا. ايوا. اللي خلانا ما كنضحكوش هنا، حنا كنهضروا على الواقع. واقع. حنا كنهضروا على الواقع، كيتبارطاجاوه، بغيتهم يوصلوا الناس باش يعرفوا هاد الناس هادو اكبر عقده فيزيائية عندهم هو الجنس. الصوت راه ما كيوصلش بالملح. المخير فيهم مسكين محروم من هاد التركيبة الفيزيائية اللي عطانا الله سبحانه وتعالى كامله. كاين اللي طلق ثلاثة د العيالات، كاين اللي جا لقى المراة مشات تصاحبات مع واحد، كاين اللي رجع ولادو تشردوا. عائلة نور كورونا. ذنوبنا على من؟ على الملك. ذنوبنا على هذاك اللي كاجانا، ذنوبنا على هذاك اللي خدمنا معاه وما خلصناش، ذنوبنا على هذاك اللي عنده la décision royale. عندي انا ما كنعترف على حتى واحد، وكان كنعترف به ك chef service ديالي. ونحن لا نتكلم عن الدين ولا نتكلم عن السياسه، بيننا وبين الدين غير الخير والاحسان، كل واحد كيعرف يتوضا ويصلي. ولا نتكلم عن السياسة حيت حنا مواطنين دافعنا عن الوطن ماشي بالهضره، دينا دافعنا به كجسد، كروح، كبشر، باش تعيش هاد الطبقة هادي اللي هي كنضطهدوا فيها حنا بروسنا، اللي كتجي كتم كتوقف في جميع الادارات. جميع الادارات ما كيعطيوكش حقك كجندي مطرود. كانني خدمت عند البوليزاريو، والناس اللي كانوا في البوليزاريو كتعرفوهم كاملين، اللي ما كيعرفوش نعطيكم الاسماء ديالهم. كانوا كيديروا الناس الجيوب في اللحم، حيدوا الناس les parties ديالهم، منهم الحضرامي. الحضرامي اش كان كيدير؟ كان منسق ديال الجيش. فين راه دابا؟ راه والي في الداخله، راه والي في الداخله، ابراهيم حكيم وما جاورهما. الحضرمي هو اللي جاب لورد. ان الوطن غفور رحيم. شديد. على هذا الوطن هذا غفور رحيم غادوك اللي كانوا كيضربوا فيه الخونه. ولكن وصلنا لواحد القضية عرفنا ان الوطن كيعطي الخونة وكيعطي للشيخات. اقسم بالله ما يعطيكم كرجال، والرجال ماتوا، واللي هز النفس شوية حسب راسو راجل كيولي مرا في هذه البلاد. الخوف الى اين؟ الى اين؟ الى اين هذا الخوف؟ واش هاد الصحراء جات غا فينا حنا؟ المخير فينا عنده جوج ثلاثة من دارو. اش كتشدوا في الصاليرات كاع؟ اش كتشدوا؟ مؤسسة مضطهده، مؤسسة منبوذه، مؤسسة تحارب كل الرجال، مؤسسة تبحث عن العاهرات والفاسقين والمثليين. الى اين المفر في دولة الحق والقانون؟ اين الحق؟ اين القانون؟ اين الحق واين القانون في دولة تسمي نفسها بدولة الحق والقانون؟ فأين الرجال؟ هل هناك رجال يتكلمون؟ لا، لا أظن أن المؤسسة ستعطيكم الفرصة باش توليو رجال، كما احنا ردتنا شيخات دابا، كما احنا ردتنا باسلين دابا. نطالب حقنا، وحقنا حق مشروع. حسن الثاني الله يرحمه دار لنا صندوق باش نتخلصوا منه. جاو الخونة ديال المؤسسة العسكرية وما ينبذونا في ال bon ديالنا 34 97. علاش غنتحرموا منه؟ علاش غنتحرموا منه؟ ماشي بشر حنا؟ ما عندناش ولاد؟ ما حاربناش؟ الناس داوها من طنطان، الناس جراو بها من طنطان حتى وقفوها في القرقارات وما جا وراها من الليل. فين راهم دابا؟ ها هما حداكم، ها هما حداكم. كاين اللي ساكن في كارطونه، وكاينين des officiers هناك ساكنين في كارطونه، كاينين ضباط الصف كيطلبوا، كاينين ضباط الصف كيقلبوا بين حاويات الازبال. كتحسوا براسكم مرتاحين، ولكن بين عشية وضحى ربما في هذا الشيء كاع اللي كيتصنت ليا هناك ضحايا، هناك ضحايا. ودائما المؤسسة العسكرية تبحث عن الضحايا، وديما كتقلب على الضحايا. مؤسسة شريفه، ولكن دوك الشفاره اللي فيها اللي غيروا القوانين وغيروا البنود باش نوليو حنا منبوذين مضطهدين في دولة عندها اربعة القرون والكلاب، في دولة توالت على قوم ديال الملوك، في دولة تسمي راسها بالحق بدولة الحق والقانون. فاين الحق؟ اين الحق؟ الحق بيد الله، عند الله. الحق بيد الله والقانون. الا ما عطيتوناش حقنا والرب تنتحرقوا. والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، الله يجازيكم بخير، واخا هذا المقطع خرج شوية على النطاق. واش يرضيكم تسالني 3 شهور ديال الكرا وما استفدتش من كوفيد 19؟ والله ما شديت فيه شي ريال. قلت الله جاب الله الا شديت هاد البركة نخلص ديك 3 شهور ديال الكرا، والله ما شديت ريال. وهاد التليفون ديالي ديال واحد دي جي، هاد التليفون ديالي هما كاع دوك داك سميتو، ها هما نوريهم لكم. والله ما شديت ريال. علاش؟ علاش انا ما نستحق؟ وتنشوف اللي مسك عليه الله يشد، كاين اللي عنده عنده وشد، وانا والله 3 شهور ديال الكرا تسالني وما شديتش. علاش؟ علاش انا اللي ما استفدت من الاعانة ديال صندوق كورونا؟ علاش؟ اش عندي انا؟ شنو عندي؟ عندي غير الله سبحانه الا هو. الاخوان، الله يجازيكم بخير، المرة الجاية جيبوا الكواش، جيبوا البدا، جيبوا القوامل الاعتصام. اول واحد غادي يعتصم هو هذا العبد المذنب، اول واحد غادي يعتصم. واللي ما جاش راه، اللي ما جاش راه عرف راسو باللي راه ما مظلومش. سي اللي ما جاش راه ما مظلومش، راه ما تيسال والو، راه هو اللي ظالم المؤسسه، واللي مظلوم راه غادي يجي يدافع على حقه، راه غادي يجي يعتصم، راه غادي يجي يعتصم. الاعتصام، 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 الاعتصام هو الختام، الاعتصام هو الختام. الاعتصام هو الختام. جات كوفيد 19، يعني كاين هنا اللي ما استفدش منهم انا والمؤسسة العسكريه، يعني المؤسسة الحسن الثاني ديال الاعمال الاجتماعية ما خدماتش في البلاد كاملة. شكون اللي خدم؟ خدموا المحسنين. ما خدماتش، ما حركات ساكنا. شوف لهاد الفئة هذه اللي من ما خدماتش كوفيد 19 والناس مزيره ودخل دخل، والمؤسسة عسكرية تنتمي لمؤسسة عسكرية وما شافتش فينا كاع. واش هذه فيها الخير؟ واش هذه غادي تسنى تعطيك الخير؟ عار. كل واحد ضرب على الناس ديالو، الناس ديال مستافده من الكريمات ومستافده من يعني ما حركاتش هاد كوفيد 19 كاع المؤسسات كاع عندها الفلوس، اش تحرك؟ تحرك هاد المواد الغذائية، حيت بنادم ناس سدوا على بنادم، المواد الغذائية تعطي لبنادم ياكل، يعني بحال الا هي في الحرب، بلاد في حاله استنفار تعطي لبنادم غير يعيش، يعيش العمر، وما حركاتش بصفة عامة، يعني لا شيء. اشنا هي يا الشفاره؟ ما جبتيش حتى الكاسكيطه. اش اللي يشوفوا؟ لا، ما جبتيش الكاسكيطه الاخرين دوك البويض. جبتهم. ما داروهم، نسيتوهم. قصة حطيتهم نسيتو. وراه جبت الساك راه فيه كاسكيطات ونسيتو. الله يحفظك، الله يحفظك.